قال يا بابا ابو زيد. هلا وحبي، هلا وكبدي كابتنية بغداد. هلا وهلا وهلا. حيدر حردان، ابو طه. تعال تعال. من وين؟ انت؟ شي مرضك؟ تقعد لك تمشي طبعا. حيدر من كيف الثاني 25. انا دزوها ما بدي 30، قلت له 5 واحد خرده، قال محل الموضوع و50 80 ب 10 90 ب 10 100. ها 30 اليوم؟ لا هو 100 غير 100. بارحه 110 ايش تقريبا. هذا اخوي، هذا انا ادور له زينه. يابا باكر هناك ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. باكر وين؟ باكر بغداد وين؟ بمريديان باكر. هسه اجي حجي اشوف. ما شاء الله. هلا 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 وكبدي. الكاظمية كابتنية، السلام عليكم. يا الله يا الله، شكو ماكو اليوم، هاي الوجوه الفليحة. هلا عمي ابو قمر، ايش طالع اليوم؟ طالع كولومبو. كابتن الكاظمية سفاضي. ايوه والله، والنعم والنعم. كابتن الكاظمية. فكه حلوه، حجي سمير واحمد الدراجي. الله. ان شاء الله يتوفقون اثنينهم ونشوف الفايز يا ولد. زين توقعاتك انت شو تقول؟ كله يعطيني مال احمد الدراجي اصلا. توقعاتي الدور انا ما شايفها مال ابو احمد، بس هي خوش طيور. مال سمير هم خوش طيور. بس الارجح هي ان شاء الله للطرفين، خلينا نقول. شنو ارجع يطرف ما يصير؟ السمير ارتاحيت. اي راح ذهبي شو تقول؟ ها؟ حلوه. بس انا اقول يعني مرات ترى الحجاره ما تعجبك تفشخك. صحيح. مدربه. مدربه مفكوكات. اي وصفاء واحمد خوش يطيرون. اي والله. خليها ببالك يعني. اي والله. اثنينهم خوش يطيرون. يقول ضوء. باكر هيك وكبر على الزعفرانيين. اي. وطين على راسك سمير. هسه مو قال سمير شلون؟ اي توقعات يعني. شوف شوف. لا احسن احسن احسن. ابو زهره شو يقول ابو زهره؟ والله ان شاء الله الفوز. حجي سمير؟ نشوف باكر تونسون ان شاء الله، الكاظميه موجودين مو باكر ان شاء الله؟ ان شاء الله. اهم شيء ريسانه القاه هناك. علم من اعلامنا القدامى. اي والله. يعني صعبه مال سمير ترجع بك. ابو نور صعبه مال سمير ترجع بك. صعبه. صعبه كلش صعبه. والعباس علقت جيت من بغداد البصره يا حجي سمير. من بغداد البصره. هسه احنا هاي ان شاء الله فكه حلوه، بس نريد وراها من الرستميه، من جرف النداف. عقيل لا تاركن. تاركن. المهم شوف لنا واحد نتونس وياه للونسه ان شاء الله. لا هي هاي اخر فكه بعد ماكو. لا بعد. ما يوقف. الثعلب الماكر ما يوقف. ايه طلع على اليوم هاي سيد فؤاد، طلع على اليوم. هو هجوم مال طلع. ايه شفتوها اليوم؟ شفتوها شلون طيور اليوم نزلتها؟ ريسان شفتها؟ عالميات. مو؟ نور صحيحات. اي والله. مال الاول والله. ما شفت لازم تكون تصوير مثل. اي لحد الان اي. بقى على عدد زين. عافيه. مال من هاي الصغار غير تقول مال من؟ مالتك. مالات فاضل. تقول مال فاضل يا هلا بالعباس. بين الله شاهد مالات فاضل ف 12 13. مال مو مال فاضل. لا والله عمي قربتك حلوه، كلام الله قربتك حلوه. الاخذوا من عندك حيدر الساعدي وقاسم زيونه، من اخذ بعد من عندك؟ حجي سمير. اي زينات زينات زينات، طيورهم زينات. حسين عايد اخذ منك. اي والله اي والله قربه. اي والله. انت في برنامج راح انزل. اي. اذا ما نزلت. إيه، اوقف دير بالك. برنامج هو البارحة قال فيه. يلا ايه. شنو؟ يعني الجناية زين. الطيور اللي تعالوا نروح على خوش طيور يزقوها احسن لهم يطلعون وجبة من جواهم. لان الصبح يعني يقول الرس يلعب دور، يعني صحيحه هاي الشغلة صحيحه. هم امهات عندنا. ليش امهات عندنا رس؟ وانت تطلع رس. الحين تعال. تعال ابو الهاج. باكر مدعوين الساعة 8 الصبح الفكه ان شاء الله راح نتونس زعفرانيه وشعب. هاي الفكه زعفرانيه وشعب. ابو الهوش، ابو الهوش تفكوا يا سمير؟ شنو رايك تفكر؟ متروكات؟ سمير بدون زعل، انا ترى ويا زعفراني على راسي، انت اخوي. ايش اكو بيه؟ انا يعني ويا ابو احمد ويا ابو طيبة. هي؟ خوش؟ يعني انا الجمهور مالتنا. كل واحد منطقته. إيه. اي محسوبين علي. والله انا هم ويا ابو احمد الدراجي انا باكر. احنا كلنا ويا ابو احمد. اي. وانا ويا ابو احمد الدراجي. يقول انا انا وياك، انا وياك. انت اي افاضل. لا عم احنا وين سمير؟ ايه يلا ها. انت وين سمير؟ احنا ويا ابو احمد الدراجي. حلال عليك ابو ايه. ليش فاضل وياي؟ ها؟ لان طول مالته. مالاتك؟ طيوري لازم تفوز. اي والله ام الاشعل، ام الاشعل مالاتك، ام الاشعل. زود شعل زود. ما حيدر صباح بهين، حيدر صباح ابو قرفه. اعطانا اثنين كمريات واثنين شعل، اثنين اربعة باقيات. كلام الله. زين؟ بين رس. صور عقيد تعال. والله ابو مسلم علي. تعال ابو مسلم، ايش عندك؟ شلون عندك؟ حيدر صباح. هلا حيدر. الاثنين الكمريات واثنين الشعل اللي طيتنا لحد هسه بالطيور وما يضيعن. ومو قلت لكم وباكر تعال نفكن قدامك وعند الطيور. والصغار مو قلت لك خذها. أي والله. توسلت فيك. كريم خريبط. هلو كابتن، هلو حبيبي، جاي متاخر لك عيني، فاتح بث مباشر. اني اقول البث بيه نقص، زين البرنامج بيه خلل، زين اي والله. تعال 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 بروح ابوك، تعال تعال تعال. يعني خاد شوية ابو كرار. اسمع، اقول البث المباشر بيه خلل. ثاني كريم خريبط ما موجود. اي اجى يا هلا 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 بعمي كريم. كابتن العراق. هلا كريم هلا، تعال كريم. وينه؟ ابو قمر شلونك حبيبي؟ قاسم شكري القريشي منور، ابو حسوني الورد العلم. تعال كريم. الزعيم تعال. وقاسم الشرطي وينه؟ والله صورة يا درها موجودة درجة أولى. هذا هنا اجى كريم. هذا حضر. أقول لك. هلا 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 هلا. البث المباشر، البث المباشر كان بيه خلل، هسه يلا اكتمل. وينه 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 هذا ابو قمر. باوع طينا سماعي شوية كريم. ابو عيون الحمر. يا ابو عيون الحمر وابو عيون القمر، هذا الجد وهذا الجد، طلع القمر. يا صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه والعن عدوه. شوف شوف كريم كريم، البث المباشر كان بخلل، اباوع شنو الصوت واضح، الصورة واضحة. خريبط ما موجود، اي ابن خريبط ما موجود، المؤسسات ما مبنية صحيح. زين اسمع ابو قمر. اليوم خميس كريم. ايه ايه باع باع باع، شو طالع اليوم؟ باعد عيني باع. العقيد طالع طيار. اي والله طيار والله. طبعا طيارين. تعال وين تعال. ابو اللول. لا ما قاعد. تعال لعبوا يابا لعبوا. هذا يا ابو حمودي ما جايبه باكر اجيبه ما جاي البارح. اي ما جاي والله. هذا حق على الطبلة ونسيته باكر اجيبك اياه والله. والله كابتنية بغداد اخوتنا متابعين حيدر السوداني. هسه اسولف لك ابو احمد. انت معزل؟ اي معزل. اسولف. كابتنية بغداد متابعين حيدر السوداني، نتمنى الموفقية لاخوتنا باكر بالفكه مال باكر. ابو احمد دراجي وحجي سمير، العدد 140 140. فكه حلوة، اثنيناتهم مدربين، اثنيناتهم طيور زينة. باكر نشوف احداثها ان شاء الله، وعندنا بث مباشر الساعة 8 صباحا. هذا اليوم اللي عندنا، تمنياتنا الموفقيه لكم، اخوكم حيدر السوداني.